برغم قتامة المرحلة. لا تزال الدنيا بخير، ولا يزال الحب غامر ووفير، فبعض القلوب تنضح أنهرا لا تنقطع من الحنان والعطاء والود. أكتب هنا عن قلوب مجبولة بالنقاء، قلوب لا تعرف للضغينة سبيلا، عنوانها الحب والتضحية والثبات والاستمرار. فقط افتح عينيك لتراها. لا يغرنك انبهار المبتدئين، ابحث عن تلك القلوب التي تتوق للإنسان الذي في داخلك بكل ما يحمل من أشياء جميلة وأخرى أقل جمالا، قلوب تبحث لك عن كل الأعذار لتغفر لك. فقط توقف عن إغماض عينيك وافتحها لتراها أمامك. افتح عينيك لترى من يحبك ويودك وهم كثر.